إلي الشرف كون كلبة ولا كون أصالة نصري. هيدا اللي قلته حرفيا ومع موجود مع الست راغدة شلهوب. أما من له ثمن لا يؤتمن، أنا رح خبرك خبرية مثلا. شو هي؟ إنه هي كيف بيعرف، كيف بتعرف إذا إلي ثمن أو لا ما عندي ثمن؟ في إحدى المرات، وهيدا متعلق بأمي لأنه ما بعرف أنت ليه مركز على منوى حياتي. نحن بعدنا بهالمحطة. نحن كنا بالبيت وشوي بيجيني تليفون، أنا جاي لعندك. قلت لها إيه طب أهلا وسهلا، بدون موعد. أنا ما في هيك، طلعت بأمي، أمي ما بتحب يجي فنانين على البيوت. ففاتت وقعدت وضيفناها وراحت فلت. اجت امي قعدت معي. شو قالت لي؟ قالت لي شو كانت نبيها. قالت لي انت وياها اصحاب؟ قلت لها لا. قالت لي شو جاي تعمل عندك؟ قلت لها عندهم مصلحة، ليه ما اجت على المكتب؟